نفس ما قلت لكم، انت تحاول والله يرى، وهذا يكفي، وهذا يكفي. اخر شيء، خلي اسمك يوصل للغيم. من هاي اللحظة اقوم اعثر، اقوم. من هاي اللحظة بعد ماكو تسخيت، بعد ماكو واهس. عسى ما باقي لي ساعة للامتحان، اقاتل. من هاي اللحظة اقوم، اقوم على حيلي، اقول بعد كافي السخت، اقول كافي، اجي على كتبي حتى تفتخر بنفسك. اتمنى استفاديتوا، واتمنى حسيتوا على نفسكم، وحسيتوا باللحظة اللي هسه انتوا بيها، وحسيتوا بالامانة اللي هسه انتوا بيها. صيروا قد هاي الامانة. اتعهد، اتعهد من هاي اللحظة اجتهد وما اضيع ولا ثانية، ولا ثانية اضيع من هاي اللحظة. عسى ما باقي للامتحان يوم، من هاي اللحظة اتعهد واقول بانه بعد ما اسخت، والا الناس اللي حواليا اللي يحبوني يرفعون الراس بيه، يرفعون الراس بيه. أنا واثق منكم ومتأكد هسه الطالب البطل راح يقوم على حيله. هو هذا البطل، هو هذا المقاتل، هو هذا المجاهد. وانت ان شاء الله 100 من نصيبك، 100. واتمنى لكم كل الموفقية. في امان الله.